شريولها شريلي على عمر، ما تزيدوهاش، ما تزيدونيش هكيو، انا ما قديتش تفرق مازال. ما كذبتوليش على شيرين. هاي tout le monde. ناس الطيبة، ايوا، ودلولا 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 tout le monde. ما تجبدوليش على عمري، ما تشوفونيش، ما تجبدوليش على عمر، ما تزيدوليش، نبغي بزاف. تحيا عيونا وناس شاوية، zéro quatre وطية. Tout le monde, tout le monde, tout le monde. هيا tout le monde. ما تجبدوليش على عمر، ما تشوفونيش، ما تزيدونيش، انا ما قديش نبغي بزاف عمر. ما تجبدوليش على عيونا وما تجبدوليش على شيء، وما تجبدوليش، وما تجبدوليش على فكرة، وما تجبدوليش. تحيا عيونا، عيونا وعيونا وناس خواتي. تحيا السلطانة، السلطانة والسلطانة، سلطانة أمشينا العبر والقدة. هيا tout le monde, tout le monde. عيونا وعيونا وعيونا. كما تشدوليش على عمر، ما تزيدونيش، ما تزيدونيش كيلو، انا ما فضيتش نبغي بزاف عمر وعليها خاف، يا تبغي بزاف عمر. يا تخليو معايا معايا معايا. تحيا اخر بطولة صار الاولى قاعة الافراح، ناس سطيفة. ما تشدولهاش على عمر، ما تزيدوهاش، ما تزيدونيش كيلو، انا ما حبيتش شيري تبغي بزاف. ما تجبدوليش على عمر، ما تشوفونيش، ما تزيدونيش عمر، ما باتولانيش، نبغي بزاف عمر وعليه خاف. شكرا شكرا، اخيرا سمير قاسم على سيرين الساحه زغرتو. الصحة الصحة، الله يبارك فيك. يا ويلي ويلي، يا ويلي ويلي ويلي، احنا الشاوية، الشاوية ندخلوا ذلو يمشينا حواسة ينصروا. مازالوا معنا فنانين ورانا معاكم هنا ان شاء الله، ومرحبا بكم عند شيرين. قولي لنا كلمة شيرين كاع اللي جاوك، المتابعين تاعك والمتابعين تاع الشباب. مرحبا بكم، عسلامتكم، اهلا وسهلا بكم اينما كنتم، اهلا وسهلا بكم من داخل الوطن ومن خارج الوطن وفي كل انحاء العالم. مرحبا بك الشعبي، مرحبا بك وشكرا على الضيافة تاعك. مرحبا بكم بالطبابله والفنانين كاع اللي راهم معاك. مرحبا بالشاب ديدين، مرحبا بال bon la salle دلولة اللي جاية في قلب سطيف العاليه. مرحبا بالماشطه السيدة المحترمة نعيمه، يعني اللبسه اللي لابستها تاعها. مرحبا بال photographe وال caméraman ريمي، ياسين الكوافير اللي مشط العمر. مرحبا بالمكياج منال العين، voilà. مرحبا شاب اسلام. La coiffeuse سمية، شينيون تاع سمية. دقيقة نبدا قبل صحاب décoration، لالا مريمة، décoration تاع la salle كامل تاع لالا مريمة. مرحبا ب les invités bien sûr، ومرحبا بالصاحب اكرم ولا صحابكم كامل. على كل حال هذه هي. مرحبا بال photographe deuxième اللي تبع دي جي اسيل السولا، راكم كامل كيف كيف. Elegance Event تاع واش كاع ال groupe هذا، OK. شيماء ال photographe، voilà. مرحبا بكم كامل ومرحبا بولادي bien sûr، انيا، دانيا، باريس، انجيلا، ميكايل et ليتيسيا، بلا ما ننساو جيجي كامل. دي جي صمد اسيل. دي جي صمد اسيل، دي جي صمد اسيل والشاب اسلام، voilà. هدى. 1, 2, 3.